بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أجمل تحية وأجمل ما يقال راح نفتتح بهذا الفيديو. صحاباتي طولت عليكم، صحاباتي غيبتها خلاص الخطرة هذه، راني جيت رجعت بقوة، بصح جبت معايا غير الحاجة الحلوة. ربي يحل ايامكم وربي يزين سعدكم. هذا الكاتو اللي بديت به، الكاتو تاع العرس، الغرايف، الكاتو تاع النفاس. هيا نهزو يدينا كامل ندعيو لبعضنا لعلها ساعة الاستجابة. اللي ما عندهاش الاولاد ربي يرزقها الذرية الصالحة، اللي ماشي مزوجة ثاني ربي حبيبتي يعطيك الزوج الصالح. ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير، ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم في قناتي ديري ستاسيا، ومرحبا بكل وحده جديدة انضمت لقناتي ودارت لي abonner. نقول لك مرحبا بك، نورتي وشرفتي القناة. ان شاء الله حبيبتي الغالية تستفادي من قناتي، تتعلمي منها، تدي بزاف افكار وحوايج، وتدعيني معك دعوة خير. وبلا ما ننسى الشكر الكبير للمشتركات الغاليات الوفيات دايما يسقسيو عليا، يحفزوني اسيا وين راحتي، دايما يخليو لي تفاعل كبير في التعليقات ويخليو لي اثر جميل بكلمه طيبة. ربي يعطيكم ما تتمنوا. مرحبا بكم في فيديو جديد. بسم الله نبداو. كما شفتوا حبيباتي في بداية la routine افطرت واش كتب ربي. جات الشتاء وجات الحليب العزيزة. انا في الصيف البنات ما نشتيش الحليب، يا لو كان نكون من محبين الحليب، mais في الشتاء عندها واحد البنه لا تقاوم. افطرت، هذا كان الكاتو جابو راجلي من عرس صاحبه، ربي يهنيه وربي يرزقه الذرية الصالحة. النهار هذا البنات surtout في الفترة الصباحية ما خدمتش خلاص بزاف لخاطر الدنيا كانت نظيفة من قبل. انا كتجيني بنات العين جا عندي العيد، غسلت نظفت نهار قبل النهار هذا الصباح كما قلت لكم ما درت والو à part وقت 12 صليت صلاتي، ديت قيلولة، زدت صليت البنات ودخلت الكوزينة نهضروا شوي مع بعضانا. شكون عقلية راجلها ولا ولادها ولا خاوتها ولا باباها؟ زي عقلية راجلي البنات. راجلي كان مشتهي الغرايف، درتهم 5 5 غرايف اكسبريس. نمدلكم الوصفة ومن بعد نرجعو نحكيو. واش عندكم؟ زوج كيسان سميد يكون رطب، كاس فرينه، مغرف كبيرة تاع سكر، ومغرف كبيرة تاع خميره الخبز البنات. وللامانة 4 كيسان ماء الموف، هذاك ماء دافي. درك نتوما حبيباتي على حساب القيس، راح نقول لكم القيس والكاس، القيس اللي درتو به وعلى حساب الكاس تاعكم. ثاني حاجة وعلى حساب الدقيق est-ce que يشرب الماء ولا لا، فهمتوا قصدي البنات؟ انا تاعي راه بسقام لي 4 كيسان ماء يكونوا دافيين. l'essentiel البنات حركتهم مليح مع mini hachoir presque، ضربتهم 4 دقائق. والمرحلة الثانية زدت لهم 2 paquets تاع خميره الحلوى. هذا هو السر البنات اللي يخلي الغرايف تاعكم يجيو خفاف وهشاش، واللي يعجبوني اكثر ما يشدوليش الوقت وما همش خلاص من نوع تاع لازم تخليهم يخمروا ويطلعوا ثم البنات. اذا عندكم مقلة ما تلصقش تكون كبيرة، ولا مقلة تاع crêpière، ولا خير وخير الطاجين تاع الغرايف البنات. انا المقله تاعي كانت مليحة جديدة ما تلصقش، mais حاجة ما عجبتنيش فيها الصغيرة شوي، ça veut dire الكعبة تاعي جاتني خشينه، هي جات خفيفة. شوفوا قدامكم البنات الله يبارك، والله لا حذفت مقطع، كلش راهو قدامكم مصداقية 100%. mais جاوني شوية اخشان. انتي اذا عندك مقلة تاعك كبيرة ولا تاع ال crêpière راح يجيو خير من تاعي. نرجعوا للقصة اللي قصها لي راجلي، راهو اشتهى الغرايف وجاب معاهم حتى البن. mais اسيا ديري حاجة مالحة هكا، خويا وبابا يحبوا الغرايف والرفيس بجميع انواعه، الرنه، التونسي، زيراوي، رفيس تاع الكسرة، mais يحبوا. واش درت البنات؟ عندي سلاطه، عندي الحمص، قليت البطاطا وما كملش كعبه ونص، راني قهام تعطيلي الحاجة المالحه. mais هما راهم ملاح الغرايف، surtout دركا برد الحال، نوعوا الاطباق تاعنا الله يبارك. الجزائر تاعنا معروفة بالاطباق، ودركا ماشي محتم نتبعوا غير عاداتنا جهة الشاويه يا اخي، ولينا دركا نديروا واش نحبوا. درك الانترنت كاينه، هذه اكله ساعة قبيليه، التراث تاعنا كبير، والماكله تاعنا الله يبارك كامل بنينه. البنات شوفوا الله يبارك كيفاش طابو، جاو ما شاء الله مثقوبين كامل، ما همش معجنين وخفاف. واللي عجبتني ما طولوليش خلاص في الطياب ولا كي كنت نخدم فيهم. انا عجبوني البنات، نتوما ثاني جربوا، اذا عجبوكم راح ينقصوا عليكم الخدمة. حنا في جهتنا نقولوا البنات راح نريحوا الغرايف. كي راجلي روح في الليل البنات ريحتهم، ذوبت الزبدة السكر، وكل وحده ممكن يديروا فيهم اخرين العسل، حنا نديروا السكر. بين كل غريفة كيما نقولوا. وكي نكملوا خلاص البنات نديروا فوقهم الزبدة تكون سخونة مليح وتكون ذايبه بالصحة والهنا. وهنا تعرفوا المثل هذا كيما يقولوا بنتها فين تانتها. يا اختي المسيو دار لي عصير طبيعي 100%، هو ما نكذبوش البنه تاعو ما شاء الله. mais الكوزينة كيفاه لقيتها وال potager، حتى قلت له ميسيو ما تشقيش روحك ما تعبش روحك وعلاه، وانا بيا لقيت لهم ما jamais استعملتهم، خرجوا المغارف كيف كيف. واش حنقول لكم البنات، يعني كثر خيره. انا بعد ما نحشمش ما دعمتوش، ما قلتلوش صحة تعطيك الصحة شكرا، قلت له واش داك الحاجة اللي راح تقلقني فيها. حنا نسا هكا، انا ما نعيش اللحظة بوهاليه ما نعرفش صلاحي، نخمم على الكوزينة شكون ينقيها وشكون ينظفها. mais يعطيك الصحة راجلي الحبيب. البنات من ذاك نهار جديد روتين جديد، راني نحاول نقص القهوة. على بالكم باللي انا قهوجيه بزاف، mais البنات فزدت لي الرقاد تاعي بكل، وليت ما نرقدش خلاص. واش درت البنات، راني نقص في القهوة بشوية، ساعة قلت نشربها خطرتين في النهار لخاطر كنت نكثر منها بزاف. خلاص نطيب presse وين ندور البنات تلقاوني هذا فنجان هذا فنجان. افطرت كما قلت لكم. نشوف النهار هذا خاطر روتين راه قديم شوية. النهار هذا كان الجمعة، على بالكم باللي الجمعة surtout الصبيحه تاعها تكون ضيقه. هذا البنات ندوشو ونظافه نقي ونطيبو الطعام l'essentiel. البنات انا كانت عندي طريق ما صورتش معاكم كلش، كانت ورا صلاة الجمعة رحت باركت لصاحبتي زيدت العقبة كل واحد يا ربي surtout الاولاد. انا ندعي البنات صدقوني ممكن نغفل في حوايج mais حوايج surtout الاولاد الذرية الصالحة، ربي يرزق كل محروم يا ربي. البنات هنايا راني زربت لكم ولا راني قدمت لكم العشاء واش كنت مدايره. هنا juste روحت من عند صاحبتي البنات، كنت درت الشاورما بعد ما وجدت الدجاج تاعي، لقيته الله يبارك تمارينه مليح خلاص. البطاطا ما قصيتهاش يسمى سهلة ثم نقليها. كيف كيف البنات العجينة تاع التاكوس راني شاركتها معاكم قداه المرة. l'essentiel تعشينا الحمد لله البنات، وشاركت معاكم ثاني الله يبارك صاحبتي واش حطت لي، قدرتني يعطيك الصحة حبيبتي. جبت بنوته ربي يحفظها لها وان شاء الله ربي تتربى في عز والديها. البنات هذه صاحبتي مش اي وحده كي الصحبات الاخرين، قريت معاها، خدمت معاها، بكيت معاها، بكيت معايا، ضحكنا كيف كيف، نجحنا كيف كيف. واش راح نقول لكم، هذه ما تتعوضش لخاطر الصديق يجي فرد مرة البنات. هذه حبيبتي صديقة العمر، هذه حبيبتي صوفيا، ربي يهنيك في حياتك وربي يرزقك وربي يعطيك ما تتمني يا أحلى صديقة في حياتي. ومحال راح نلقى صديقة كيفك يا لو كان تزيد مثال نعيش العمر اللي بقالي. المهم حبيباتي شوفوا الله يبارك واش حطت، كلش بالطباع، كلش كيما نقولوا جوز لوز ما شاء الله، ربي يحفظها لك يا ربي وربي يخليها لك من الصالحين. حبيباتي بعد ما كيما روحت لدارنا كيما قلت لكم، ولفت نقول دارنا، عيط نقول داري. l'essentiel البنات واش درت كيما بارطاجيت معاكم العشاء تاعي، كان شاورما خفيف ظريف الله يبارك ساهل لي ربي بالخف كلش درتو. واجمل حاجة كي تكون الدنيا نظيفة الله يبارك، كل في بلاصتو، الماء نتاع العشاء مغسولين، تعشينا كملنا، الحال بارد، نظافة، ريحه النقاوه، واحد الشعور البنات ما شاء الله. المهم حبيباتي وصلنا في la fin تاع la vidéo، ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو الخفيف، راهو غير خفيف طلع على الحباب. على بالي راني مقصرة في حقكم وطولت عليكم وغيبتها بزاف خلاص الخطرة هذه، وراكو نسيتوني بكلش، بال partage، ب les commentaires شابين كيما نتوما، بالتفاعل نتاعكم. l'essentiel حبيباتي ما تنسوش تدعموني ب abonner وفعلوا زر الاشتراك هكا باش يوصلكم كامل جديد اللي نحطو في القناة. باذن الله مازالوا فيديوهات جدد راح تستفادوا منهم بزاف خلاص. المهم حبيباتي نخليكم في امان الله، انتهلاو في رواحكم وانتهلاو في خواتكم، ما تنسوش تدعموني كيما وصيتكم. بسلامه صحاباتي.